شغله كلش. انا عندي سر، اكو هديه حيل تعني لك من سماحة السيد مقتدى الصدر، صحيح؟ هديه؟ اي. لا، هو هذا الرجل الله يحفظه يعني دز علي مرة يعني وراح توديني للحج. يعني الحمد يعني فشي يعني حلو، فد خبر حلو هذا. اي. ورجل حكى وياي وطيته كلام، قلت له روح، بس قلت له عندي التزام بالصدف، صار كان عندي التزام في مكان معين خارج العراق. لازم اروح. وموقع عقد، اذا ما اروح في غرامة، يعني هذه العقود اللي متعارف عليها. فرحت وجيت يعني راح انست السالفة يعني. راح الوقت مال الحج. هي هاي الهدية اللي احكي عليها اني. طيب. هي هاي يعني هاي، بس الرجل يعني انسان طيب، رحب بي وهدالي محتفظ به له قران كريم، هدالي نسخه من عنده قرائن خاصة مهمة، هدالي نسخه من عنده. وانا من ذيك اللحظة بصراحة يعني كنت معتزل، مثل شبه الاعتزال يعني. فقلت هاي اخر دنياي، لازم كافي بعد.